نهار الاربعاء والحمد لله مريومه جابت لنا تصويرتها مع بيكام. J'ai reçu plein de messages نتاع يا كذابه، يا درا شنو، علاش تقولي انت تعرف، وعلاش درا شنو وكل شيء. donc جبت لكم اليوم التصويره و normalement donc تصويره نتاع مريم. هكا عندكم، normalement je ne m'explique pas du tout، اما juste شميته. donc تاع صحيح، مريم ودافيد بيكام. اما اللي ما تعرفوهش، مريومه ما عندهاش تصويره كان مع بيكام، عندها مع برشا عباد اخرين. عندها تصويره كيما قاعدين تشوفوا لهنا مع اوباما هابطين من ال jet. Air Force One, switch departure. Have a great day. Thank you. عندها تصويره اخرى مع اوباما لهنا في عرس. عندها تصويره مع مايكل جاكسون كما قاعدين تشوفوا. عندها زادة تصويره مع فرحات حشاد وبورقيبة، اي نعم. اما عندها تصويره حتى حد في العالم ما عنده، كان انا. تفرجوا. سي عبد الحميد نهار الاربعاء قال مريومه اللي هي ما تنجمش تجي حتى ربع ممثله. اما انت تنجم تكون ربع ممثلة وما عادش تعاودها. انا راني ما نشاطروش في الراي، على خاطر مريومه كما قاعدين تشوفوا ابدعت نهار السبت في l'émission extra. اللي يجي فيه كرتوشه. اوه بسم الله. بصراحة ما تجيش. وزيد نهار الاربعاء ابدعت في ال rôle نتاع العزوز. يتباطم الفرشكه. اي هاو السلعة المضمون نتاع الاكابر. هز راسك وزيد. هاي يتباطم اللي تشري فيها مريم الدباغ وما ادراك مشكل غير. يا بالله يفك عليا تلهي في الفلاحة الحضرة نتاعك انت توا. استنى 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 استنى، وقف موزيكا، وقف الدنيا الكل. يا اخي انا شكرت مريم دباغ؟ اقتلوني بجاه ربي اقتلوني.